عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. جيتكم اليوم ان شاء الله من مدينة الصويره. حبيت نشارك معكم واحد الرحلة زوينة الصراحه، زوينة مع الناس. واحد الاخت كدير هادشي ديال الرحلات، يعني غزالين، تدير les galas، الرحلات لجميع المدن، تيدوز داكشي تبارك الله غزال. ان شاء الله دابا نحط لكم le lien ديالها في المنتدى او تواصلوا معها نتوما ديك الساعة. كما كتشوفوا معايا جينا كاين نديرو هنا واحد الجولة في الداخل ديال المدينه. داكشي عندهم تبارك الله رائع غزال الصراحة، كما كتشوفوا معنا هنايا. المهم كيديوكم تدوروا في جميع البليصات هادو زوينين في الصويره، كيوريوكم كل شيء. المهم نتوما تشوفوا معايا البلايص اللي داونا ليهم والرحلة، يعني ثمن مناسب مع الفطور. وبالنسبة للغداء وداكشي راه حر، يعني تتختار انت اللي بغيتي. هما داكشي تيتكلفوا لك بال transport الفطور فقط، لكن داكشي غزال تبارك الله. هانتوما كتشوفوا معايا هنايا جينا لهاد البليصه زوينة، شوف تبارك الله شي ديكورات عندهم زعما ما شاء الله. ايوا حبيت نشاركو معكم، نتمنى يعجبكم هاد ال vlog. تبارك الله مدينة الصويره يعني عندهم هادشي ديال ديكورات غزال، الجيل تبارك الله مختصين فيه بزاف ديال الحوايج. هنا غاديين باش نطلعوا للسقاله. تبارك الله الحومات عندهم سبحان الله زوينين. هنا كما كتشوفوا معايا دخلنا بنا نطلعوا للسقاله حتى هي نشوفوها. يعني راه كيدوروكم في الصويره كاملة، كل بلاصة كيديروا لها وقت محدد. يعني تجلسوا في سقاله شوية، تدوروا في المدينة، كيديوكم تغداو، البحر، الكافي، يعني داكشي تيدوز تبارك الله زعما نهار رائع والله العظيم. ولا حبيتو راه ان شاء الله راه بيديروا دركا الوالدية اسفي في نهار واحد، هكا تيدوز غزال. دايرين اكادير، رحله الشمال، و تيديروا les galas حتى هما في les villas. الصراحة بنادم بيخرج يدور شوية مع راسو، العيالات بيخرجوا يبدلوا الجو شوية، يعني الروتين ديال الدار تيبدلوا اللي قالت الساعة اخرى. ايوا هادشي اللي كاين، حبيت نشارك معكم. الصراحة العيالات كيتجمعوا بعضهم حتى هما تيخويو ديك الطاقة ديال بنادم الاسبوع كله في الدار وداك الروتين وداك الشيء، يعني حتى هما تيريحوا نفسهم شوية. السقاله غزاله تبارك الله حتى هي تصورنا فيها واحد داك المدافع ما شاء الله زعما تبارك الله. وفيها فين الدور كاين بليصات زويونين، هادشي عندهم غزال حتى هما تبارك الله. ايوا هنا ان شاء الله غنهبطو نمشيو تاني ان شاء الله باش نتغداو. هنايا واحد المعرض في الطريق لقيناه غزال اختصاصي في هادشي ديال العود، وتبارك الله راه داكشي عندهم روعه غزال ما شاء الله زعما اللي بان les décors وداكشي. من داك كي قلت لكم بنادم كيدور مع راسو، عشق شي حاجة راه كيشريها كيديها معاه، يعني كتجي زوينة. هادشي راه ما كي جميع التخيل هذاك العقل كاينه هنايا، داكشي غزال الصراحة. وهنايا حنايا غاديين كما قلت لكم باش نتغداو ان شاء الله. غنطلعوا للطريق الطويلة اللي تيقول لها باب توكاله. هنايا كما كتشوفوا الصراحة داز نهار غزال تبارك الله. يعني راه كيديوكم من الصباح، يعني ال départ تيدار مع ديك 7 من باب توكاله. هادشي بالنسبة للناس ديال مراكش 7 هكاك تيديروا ال départ، وبالليل تاني تنرجعوا مع ديك 8، يعني 10:30 تلقاك في مراكش. شو هنا تبارك الله الاسماك عندهم كي داير داكشي غزال وجديد الصراحة. هنا جينا كل كياخذ القياس اللي بغا اختياري، يعني تاخذ اللي بغيتي ولا انت وشي équipe اللي عجبك. صافي خدينا هنايا الحوت. سمحوا لي نسيت ما صورتش الفوق. المهم خديت داكشي مخلط غزال تبارك الله، sole، سبيا، كروفيت. صافي تغدينا. من بعد ما تغدينا جينا للبحر كما كتشوفوا معايا الجو غزال. بعدا كنا حنا النهار اللي مشينا فيه كاين الجو زوين في الصويره، غزال ماشي داك البرد بزاف. صافي جينا ارتحينا شوية في البحر ثاني، يعني قلت لكم ما كيدوروكم الصويره كاملة، كل بلاصة كيعطيوها الوقت ديالها وتيبقى لك بالجمال. هنا كما كتشوفوا معايا كاينه بعد ما فوجنا مع دوك شوية جيت هنايا نقيس الميها. انا ما عمتش، كاين الناس اللي عاموا وداكشي. صافي اللي قال لي البارك ما نخرجوش حتى حنا ما نديروش البارك. صافي ميها دروكا ان شاء الله نمشيو نشربوا قهوة صافي باش نشدو ان شاء الله الطريق. حتى هي نسيت ما صورتش. المهم الكافي اللي ملاصقه مع البحر غزاله. صافي شربنا قهوة، دوكا غادي ان شاء الله ال transport باش نركبو نرجعو لفحالنا. ومع السلامة.